طلعت ميرا مطرح العضة. طلعت ميرا مطرح العضة ولقيت بعوضة برغشة، يعني عصبت، القرصة وجعتها، فكان بدها، فرفعت ايدها وبدها تلسعها للبرغشة بايدها التانية. رجعت وقفت وفكرت، هالبرغشة أكيد جوعانة، وبعكس ميرا ما بتعرف إنها عم تأذيها، فميرا ما فيها تأذيها وهي عارفة إنه عم تأذيها، وأصلاً الوجع خف، وقت العقصة وجعتها، بس هلأ راح الوجع. بس البرغشة بقيت حوالين ميرا، ما طارت لبعيد، صارت تقرب صوب دنايها لميرا وتطير من دينة لدينة. ترجع تطير لبعيد، وكأنه عم بتحاول تخبر ميرا شي. فميرا بتسألها: عم تجربي تخبريني شي؟ بدك ياني الحقك؟